نشوفوا اليوم الصفحة 130 كتاب ديال الفرنسية لي زابرونتيساج اون فرونسي ديال سيلز، الوحدة الرابعة unité 4. التيم ديالها هو سونتي اي مالادي. الأسبوع 20 ايفالياسيون اي ريميدياسيون، تقويم ودعم. برودكسيون دو ليكري، الإنشاء. ايفالياسيون دو لا برودكسيون دو ليكري، تقويم ديال الإنشاء. هنا لي كونسيغ لي عاطين التعليمات وهذاك الإرشادات اللي عاطينك هنا اللي خصك تحترمهم. هنا بعد الهدف نسينا ما هضرناش عليه. الهدف هو برودوير ان تكست اكسبليكاتيف، انك تدير واحد النص اللي فيه شرح، تعطي فيه دي زيكسبليكاسيون، شروحات. وهنا لو تيم مادام عندنا لا سونتي لا مالادي، هنا نهضروا على الصحه والمرض، ولكن لو تيم اللي نعالجو هنا هو التغذيه، الدور ديال التغذيه. نقراو شنو عطينا هنا. قال لك ريديج، اكتب ان تكست، نص اكسبليكاتيف اللي فيه شرح سور لاليمونطاسيون، على التغذيه، اللي كيشرح التغذيه والدور ديالها ولا الادوار ديالها. سي بيان في، يعني ايجابيات ديالها سور نوتر سونتي، على الصحه ديالنا. هنا التوجيهات اللي عاطينك هنا اللي خصك تفهمهم مزيان، نشوفوهم ونشرحوهم. التوجيهات اللي عاطينا، قالك ريلي اي كوريج طون تكست، من تكتب النص نتاعو، من تكتب ديك المسوده كونت يكري لو جي، هذيك المسوده كنسميوها لو جي. قال لك عاود قراها اي كوريج طون تكست، وصحح النص ديالك اون ريسبكتون، مع احترام لي ريغل، هاد القواعد سي دوسو اللي لتحت، القواعد اللي داير لك لتحت هنا. قال لك اكري لو تيتر دو طون تكست، يعني عندك تكون نسيتي ما كتبتيش العنوان ديال النص ديالك. قال لك اكري لي سو تيتر دو طون تكست، يعني تكتب دوك العناوين الفرعيه، يعني كاين عنوان كبير وكاين عناوين صغار. العناوين الفرعيه هما لي سو تيتر. دون دي اكسبليكاسيون بريسيز، يعني اعطي شروحات دقيقه بريسيز، ماشي عاد تقول بان التغذيه راها زوينه وصافي، لا خصك تعطي زوينه فاش وعلاش وكيفاش، تعطي شروحات دقيقه. اتيليز لو بريزون دو لانديكاتيف، استعمل الزمن الحاضر. انا قالك اتيليز ان ليكسيك ادابتي على تيماتيك سونتي اي مالادي، استعمل هذاك المعجم اللي خاص بهذا لو تيم ديال التيمه ديال الصحه والمرض. هذا الليكسيك هذا اللي درسنا في هذه الوحده كامله، الوحده الرابعه، اللي مكيف ادابتي، اللي عنده علاقه مباشره بالصحه والمرض. شنو موراها؟ قالك ريلي تا برودكسيون، تعاود تقرا ذاك الانشاء ديالك، داكشي اللي نتجتي، اي كوريج تي فوت، وصحح الاخطاء ديالك. ريسبكت لا بونكتواسيون، انك تحترم علامات الترقيم، مثلا لي ماجيسكيل في الاول، لي بوان في النهايه ديال لي فراز، لي فيرغول، كل شيء تحترم تحترم علامات ديال الترقيم، علامات التعجب، علامات الاستفهام الى اخره. سواني طون اكريتور، هو تكتب بخط مقروء، خط جيد، تحاول ان الخط ديالك ما يشكلش صعوبه للاستاذ باش يصحو، باش يقرا شنو كتبتي. دابا نعطيكم واحد النص نموذجي نشوفوا كتبوا لكم، تقدروا لك نتوما توفقتوش انكم تصاوبوا راسكم. نقولوا هذا النص هذا مثلا، هذا هو لو تيتر، غنقولوا اليمونطاسيون سان، نديروها ماجيسكيل، تغذيه صحيه، ماسيون سان، جايه من سونتي. ندير جوج نقاط ونكتبوا اون انتروداكسيون، تاع هذيك تعتبر انها ان سو تيتر. هذا لو تيتر، هذا سو تيتر. نقول مثلا انتروداكسيون، مقدمه، جوج نقاط ونبداو نخدموا. نقول مثلا اون بون اليمونطاسيون، اون بون، نحاول نختصروا قدر الامكان. alimentation، تغذية جيدة، est une composante، ومكون أساسي، essentiel de la santé. هنا ندوزو مثلا نقولوا لي بيان في على نوتر سو تيتر، نقولوا لي بيان في يعني الإيجابيات ولا المحاسن ديال لي زاليمون. ما نقولوا لي بيان في
لي بيان في دون اليمونطاسيون سان، ايجابيات اللي هضرنا عليهم. قالك تذكرنا الايجابيات، دابا نهضروا على نديروا واحد سو تيتر اخر غنديرو في نفس العريضه، نزيدو نحوسو شويه باش نجيبوهم قاد مع هذا. نوتر سو تيتر غنقولو لي بيان في، لي بيان في دون اليمونطاسيون سان. سان مثلا ايجابيات التغذيه الصحيه. نبداو نذكروا الايجابيات، نقولوا مثلا فوغني مثلا واحد هاد الاليمونطاسيون سان فوغني، نقولوا شنو كتعطينا لي زيليمون نوتريتيف. نوتريتيف يعني المغذيه، كتعطينا العناصر المغذيه نيسيسير الضروريه لا بون، ضروريه فاش لا بون كرواسونس يعني النمو الجيد، كروا النمو الجيد ديال الجسم، كرواسونس اي او سان ديفلوبمون. حتى ديفلوبمون راه نفس الشيء، هو التنميه ديال الجسم، يعني التنميه ديال الجسم الصحيه. شنو كتعطينا ايضا ثانيا؟ مثلا شنو نقولوا؟ كتعطي فورني لينيرجي بور، نقولوا فورني l'énergie pour nos activités, pour nos activités يعني الأنشطة ديالنا، كتعطينا الطاقة للأنشطة ديالنا اليومية. مثلا نقولوا اليومية، نزيدوها حتى هي كوتيديان. ثالثا مثلا شنو نقولوا؟ كنحاول باش ما تجينيش طويله بزاف نختصر البلايص، نربح على سباس. نقولوا مثلا فافوريز، فافوريز نديرو ثالثا هنا، نديرو نقطة هنا، فافوريز ان بوا سونتي يعني كتعطينا واحد الوزن اللي صحي ماشي زايد، يعني من بعد نحتاجو اننا نحرقو الدهون وكذا وكذا. اميليور مثلا تحسن، لان قالك العقل السليم في الجسم السليم. اميليور مثلا نوتخ كاباسيتي يعني القدرات ديالنا، كاباسيتي دابرونتيساج مثلا، تيساج مثلا. خمسة مثلا renforce، renforce تقوي notre système، système يعني الجهاز ديالنا، système immunitaire يعني بالمناعة ديالنا، الجهاز المناعي ديالنا. وانتوما ممكن تكملوا بأي حاجة اللي بانت لكم مفيدة. انتهى.